ايش نسيت انت؟ صباح الخير يا ابو علي. صباح كلاب. شوف زرع هذا معنا شوف. زرع هذا معنا وين؟ بس رايك وقف الرجال اللي الكلاب ذي بس ياخذها الله لا يهديه. ابو علي ايش رايك بطيلي هد عليها؟ حلو ما شاء الله. ها عاقل ولا مو عاقل؟ في ذمتك ابو علي. عاقل انا ما عاقل ما شاء الله. بختلف تحت انت. ابو علي جعلها في ذمتك ما ترى بس تقبلها؟ ما تهوس لا والله رجال راح هدد الحين خلاص شبع الكلب. كلاب امحق قنصه. كلاب حلب